شو هالمفاجأة الحلوة هيدي؟ يا شباب. محمد، الله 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 والله. قعدة كروية. ايه؟ قعدة كروية. في أحلى من كده؟ هيك عنا من زمان كانوا يعملوا عندكم كمان صاج ومساج. انا مفكر انا انتم حيكون شيء غريب عليكم. لا. هلا عم بقول لك انا انه عندنا كده. وزعتر وجبنه وكشك وصاج. لا ما فيش زعتر، جبنه بقى. جبنه. بس على هذا الشيء؟ اه. مفكرين فكر حالنا نحن مميزين كثير. صباح الخير. صباح الخير، كيفك؟ منيحة؟ ميرسي. يلا. سمعت شيء عم يحكي صوت. يلا بدنا نعمل قعدة حلوة، بدنا نغني. أكيد. إيه أكيد بنغني. طلع شاي modern معنا بال boiler وبالهيدا، مش انه تعال كول كشك. Bonjour bonjour bonjour. يعطيك الف عافية. ميرسي. هذه منقوشة؟ منقوشة، هي منقوشة. بتجيبوا صحون. حنان وراح حبيبي جيبي معك كوباية بعد إذا بتريدي. Bonjour madame. Bonjour madame. Bonjour bonjour. شو هالقعدة؟ ناطرينك على الطريقة. صباح الخير. صباح الخير. جايبة معها بقلة. لكن بدل كونكوني حفظ اللقب بقلة. ناطرينك على الترويقة. كيفك؟ يعطيك ألف عافية. وأنت كمان. شو اسمك؟ ماري. ماري. سميتي. سميتي. تفضلي تفضلي تفضلي. صباح الخير. تعملينا أنت vocalise اليوم، هي بتعملنا صح. هلا بدي منكم في لبنه. Bonjour bonjour. لبنه في لبنه. يلا بس اعطوني اللبنة وصحن. لبنه وبقله؟ لك مش بقلة، نعنع. بدي غسلهم بس لتكمل اليوم ترويقه لبنانية. مزبوط. يلا. قلت لي انه بدنا نغني كمان. لك ما قلت من الاول كنت طلعت. حبيبي حط لي اياها هون بس اعطيني شقفة. بدي وحده من البنات توقف معي هون. يلا. اكيد هايدي. مدام ماري بيجي بساعدك؟ لا ابدا ابدا، عنا صبايا. انا ليكي بس بدي تصوبني لي هون تقدر اشتغل. مدام ماري bonjour. بونجورين. يسعدنا هالصباح. ايه مدام ماري ما في منها. وانت ما في منك كمان. ميرسي. عندنا اثنين مدام ماري اليوم الصبح. Non chérie, non, pas comme ça, pas comme ça. وين الصابون؟ العادية. وهون بعدين بتمسحي لي هون كمان من معروف. ميرسي. حط سكر وصابون. Wow thank you. هي الحلوة. صبي فيها نزعل، انتبه. لزتها على الارض. حط سكر يا مروان. رافائيل شو بتحب تاخذ؟ انا حيلا الموجود. ايه باخذ جبنه، جبنه وخضره. ايه جبنه مع خضرة. محمد كمان بده. هي كثير طيبة جبنه مع خضرة. تعطيني صحن لرافائيل عمل معروف. والله ميرسي. حلو يا نسيم. فرنا قلبك يلا، فرني موديلك شو بحبك هيك. ايه نسيم يمكن بس طلعت nominé هيدي صارت. نعم. كان فيك تطلع nominé اول جمعه. وينك يا عمي؟ حبيت؟ وينك يا عمي؟ دوق دوق وحده من هاي. ها. خذ لك وحده. دوق دوق دوق. هدي كول كول. لا مشكلة. رجع. حمول بوريد. ايه ورجع الساعة للساعة 6، حمول بوريد وحط فيروز. مروان يا زلمة ما في يصير هيك هلا هالشيء، وامبارح كنا عم نحكي عن الصيد ونحن قاعدين هون العالم كلها عم تصيد على الطاويس ونحن قاعدين. okay لو بدك سكر لمين يا حبايبي؟ هلا بدي ايه مشيت يلا ميرسي خليها إيه. ça marche ça marche. ايه بدي اقول لك شيء. هلا محمد مصري. okay اهلا وسهلا. صوته كثير كثير حلو. هلا بس لما بده ياكل هلا من ايديك بده يغني احلى، بده يجوهر، صوته بده يجوهر اكثر، بده يجوهر صوته. هلا هايدي كمان مصرية، صوتها كثير كثير حلو، بس بدها تاكل بده يجوهر صوتها كثير احلى. هلا دخله انا. هلا انت شو بتحبي تاكلي؟ انا هاخذ كشك. ايه شفتي؟ هلا الكشك بده يعرض لها صوتها. كبريها شيء بدها ترمى، بدها تفوت ال vocalise بكل شيء، رح يحلوا لها صوتها. هلا عندك نسيم، نسيم تونسي. شو ما اكل تونسي، شو ما اكل بيفتح صوت. ليكي انا ماني ضد انه ياكل صحتين على قلبه، لانه صوته كثير كثير حلو. في ناس ما بتقدر بدها تاكل تتجيها الأم. مزبوط. مثلا نحن الله يرحمه تعيش وتاخذ عمره بافاروتي. ايه مزبوط. انصح واحد بكل المغنيين، بس اهم واحد بالعالم. مزبوط. ليه؟ لانه جسمه بيطلب، بيطلب. في ناس لا، عودهم عودهم عصبهم قوي. صح. ايه هو من النوع يلي اذا ما اكل bonjour ما بيقدر يقول لي bonjour، ما في. لا اكلت هلا فيني اكلت bonjour. قالوا لي اول ما وصلت قالوا لي بيحب المطبخ، قلت لهم مبين عليه. بيعرف المطبخ كله، بيعرف المطبخ. هلا عندك مروان، مروان امبارح غنى طلع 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 طلع. هلا على الكشكات، انت شو عم تاكل كشك؟ اكل اكل اول شيء. هلا بده يصيب النوتة يلي اعلى يلي عطاها عن امبارح، بده يعطي اعلى اليوم. بده دو اليوم. اليوم دو. كبري منقوش اللي افتح تمي بس تأوصل. هلا عندك حنان، حنان بس بلشت كان صوتها صغير، مغربية. مزبوط، مغربية وقلنا الشرف. إيه تعيش المغرب. ايه اكيد. إيه اكيد. ايه حبيبتي. شوفي هلا شو تغيرت، راح شخص اجى شخص ثاني. تشوفي الاكاديمية شو بتعمل. صح. الاكاديمية هي علم، علم فلك. بس وانت وين فضلك؟ انت وين؟ أكيد. ما انا ضمن الاكاديمية. خذي حبيبتي. وهون بتعرفي لرافائيل. يعني بتقصد مدام ماري رح تفلوا كلكم star. star ما شفت منه. انا هالاسبوع star رح فل ان شاء الله. ما هيك مدام ماري؟ شو بحب شو عم تعملي. انا بس يكون عندي عزيمة بجنينه اول شيء بجيب هيك. wow. بس انت؟ لا مش انا، في ناس مختصة. عجينه خالصة. هن بيعملوها عندي بالبيت، بيعملوها، بس ما بعملها كبيرة، بعملهم صغار، des bouchées صغار. معجنات. ايه لانه اذا في عشاء. ايه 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 انه ما هي عشان ما يشبعوش. يعني comme les soufflés يعني. Si tu veux, comme ça, des petites bouchées. رافائيل من لبنان. جبنه. جبنه. إيه رافائيل، شفتي رافائيل من لبنان ومروان من باينين من لبنان. هذا تبع النقيش. تبع النقيش بالصيف. هلا هو من فوق عمشيت. من عبيدات. جبال، انا من جبال نفسها. من جبال نفسها. وانت منين رافائيل؟ من القبيات. عم تمزح انت من القبيات؟ wow هلا عرفت اني من القبيات؟ لا كده الموضوع. لانه انا جوزي من شيخ محمد، من عكار. حقنا. ايه حدكم، من حلبة يعني. ايه بس انا من راس بيروت. يا هلا. يا هلا. احلى بيوت راس بيروت. احلى بيوت راس بيروت. نعم، حط هيدا على النار. حاضر. انا بحطه على النار هيك. هو ضربني ضربة كفه. خليك قاعدة. مدام ماري خليكي قاعدة. عفتني وقاف يا جاهل. يلا يلا قول. مع طلع كل شيء ملاحظة هلا. لا هلا ما في ملاحظات. ما في. ايه شو ما عتب. رحت على البحر لا اطرح شباكي لقيت الموج ضاع. رح اسبقك غني قبلك. يلا يلا. ايوه. لا يلا. لا صعي يلا. يلا جاوبيهم، اعملوا بتكوني ردة. جيتي شيء وفليتي شيء، يعني لا بتاكلي كل ملاقية. بلشوا بلشوا انتوا، يلا بلشوا. يلا انتوا بلشوا. يلا قول رفايا. يلا قول. شيء ضاحك. رحت على البحر لا اطرح شباكي، لقيت الموج شي ضاحك. شباكي شباكي، سألت موجي قلت لها شو باكي، قالت لي مفارقة أغلى الأحباب. الله. وين؟ No. ايه هي تبع مسرحية. ولو نحن فوق. على هجرك صبح قلبي معنا، وعلى غيابك نظمت كتير ومعنا. على هجرك صبح قلبي معنا، وعلى غيابك نظمت كتير ومعنا. لك مثل مدام ميري ومدام ميري بالعالم معنا، وعلى شكله ما خلق ربي لك مثل مدام ميري ومدام ميري لك بالعالم معنا، وعلى شكله ما خلق ربي وجاب. هلا دورك مرمورة. غنوا انتم. يلا مروان، يلا مروان. لا صحيح صوتك مبين مبين عندك هيك الحضور الابتسامة. يلا بلشينا. عندك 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 position. انتم مثل اولادنا يعني، انه نخلق لكم جو ونحبكم، جايين ننبسط نحن وياكم. يلا خلينا حس بدها تشبك هي هادية والزلي كمان. قعدنا بالبيت، قعدنا بالبيت. ما هي احسن. ايه ما هيك قاعدة بدها هي هادية والزلي. شو لك شو لك؟ تفضل قولي لنا اي شيء. لبناني. ايه اكيد. ما بعرف، ما بيكون واحد بوقت الحشرة بينسى الواحد. يلا مروان قول. بدك اياها بدك اياها. قولوا مع بعض. قول مع بعض. no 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 خلوها خلوها هي تعطي. يلا يعني بدنا نجي تنغني؟ لكن شو جايين نجرب؟ هون تحوي تحوي للغناء. وفي على البحر بكاني السفر، مين مثلي ملوع وقدي صبر، مع كل موجي رايحة بودي خبر، ومع كل موجي راجعة بنطر خبر. يا طير الطاير قلة حق الفرقة اشتقت له، يا طير الطاير قلة حق الفرقة اشتقت له، قلة بحبه قلبي وكان مضيع على دربي، واللي دخلك على دربي دله. يا طير الطاير حالي ما عندي غيره غالي، يا مسهرة الليالي قلة بيحبه قلبي كان مضيع على دربي ودخلك على دربي. يا مروان يا طير الطاير قلة بحق الفرقة اشتقت له، ويا طير الطاير قلة حق الفرقة اشتقت له، وانا قلة اللي بيحبه قلبي كان يا ريت يا ريت بفوتوا على الصف هيك. مدام ماري بدي اسال سؤال. اذا البطن مليان الكيف تمام. شو سمعتي؟ هلا انا سمعت رنة منيح منيح ما بتعرف بال position، لو بتعرف بال position ما كنت غنيت. بس فظيعة، عندها حضور. صح. حضور كثير حلو وعندها الجراعة، ما فرقانة معها. برافو عليكي، برافو. بمناسبة اليوم الوطني للأمازيغ رح غني شيء أمازيغي. عبيتي سنة. يلا ميرسي. بالصحة. ما رح تفهموا شيء لأنه ما عليه ما عليه، نفهم بال position. أسيل أنت قول معي أقعقع، أنا جو OK؟ أنا بقول لك أقعقع، أنا بعرفها. إيه يلا يلا يلا. أقعقع يا زبيدة، أقعقع يا زبيدة، أقعقع يا أقعقع يا سوارين، أقعقع يا زبيدة، أقعقع يا سوارين، أقعقع يا زبيدة، أقعقع يا سوارين، مدلل، برشا برشا حبك على قلبي تسلل، برشا برشا وبرشا برشا يا مدلل، برشا برشا حبك على قلبي تسلل، برشا برشا من عيني لو ردت تروح حزني وروحي تتعلل، انا حبي لك برشا وروحي ولا نعطشة، انا حبي لك برشا وروحي ولا نعطشة، وقلبي سلم لك عرشة وعقلي بحكمك يكمل، برشا الشوق ملواني. اهو ده اللي صار وادي اللي كان مالكش ابطأ ابطأ شوي، مالكش حق تلوم عليا، تلوم عليا ازاي يا سيدنا، وخير بلادنا ماهوش في ايدنا.